السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة شريبتكم. L'invité تاع اليوم comédien و même temps animateur، tourna معنا البارح واليوم، هاد المرة عيطنا له pour un deuxième tournage. عرفتوه شكون؟ موح بونوغاز، الصديق تاعنا، و tellement هو موسوس بزاف جبنا له comédien واعر بزاف انستينا باش يعاوننا. تبعونا في هذه الحلقة. موح بونوغاز راحت عليك. مرحبا. انا راح نجيب l'autorisation، هي مخلطه كل حاجة، هاوليك تهلا فيك. Cadrage c'est bon. تهلا لي فيه من الاخر. على عيني وراسي، روح على عيني، تهلا فيها. اه كالعادة دوك تشوف. انت عاد ما عملتش المكياج؟ مازال غالب. كاميرا c'est bon. ايه بيه، ما تقلقش ما تقلقش، نعقب النهار الكل. بيه بيه، ما يسالش. رحبوا بخونا وكاهو. الله ينوركم. يعيشك. ت concentrer برك مع السيناريو نتاعك، ومن بعد باش نعاود نعمل لك coaching. باهي، تنجيك تنجيك، تنمشي مع خونا ونجيك، تفضل. Juste مرحبا بك. مدام عايشة، 5 minutes, pas plus. 5 minutes. D'accord. ما بليز واحد تضحك العيون. شو ذيك اللي ضحكني؟ الله، اش تشوف فيها هكذا؟ ما بليز وسيم تضحك الوجه. كيجري هذا هو هذا وشنو هذا؟ parce que راهي حقار هذا راك تشوف فيه. انتوما ثاني هضروا معاه يا اخي فوق اللازم. حقار حقار. شو اللي كان عندي؟ هذو اللي يطيحوا رجال قدام رجال وقدام نساء ولا يحضروا. كان والله بالك خدمة ولا هكا. ايه يا محمد، باش تاخذ la défense نتاعي. باهي، تنشوفك الا تكمل فيها ولا لا. C'est bon، عاد ما كملتيلوش رمضان. هذا وين بدات العداوة هذه تسمى. ايه جابوك باش يقصر. يا مدام يعيشك يعيشك، يا مدام يعيشك. البارح la remarque ولدك الصغير، اليوم l'acteur باش يجي يعدي معنا الفيلم باش نبقى معاه زوج سوايع في المكياج. يا مدام مش normal، بالله مش normal. يعيش خويا الغالي، يعيش، مرحبا بك. والله مسكينه. مدام يا لذيذ، والله هذه بدات. ما عادش باش نعاود الكلام. عندنا كان باهي توا، امور اموري يا اسلام، امور اموري. يعيش خويا يعيش خويا، هذه امور اموري وكهو. مدام اللي كانت باش تخدمي مرحبا. استاذ عرفتوا هذا؟ ما عادش باش نكمل هذا. هذا بونوغاز le plus ancien acteur هنايا. مرحبا مدام، زيد لك 2 minutes pas plus. ما ديريش هذه، ما يصير مقلب. وهنا في PC. ابقى ابقى ثم. Bien sûr, c'est avec ندير plaisir. معاك سيلفي تاع Pas de problème. واش انس؟ راك هنا يا خويا. واش راك؟ Ça va. اسمع، شوف فيها انس ايبيزا ما تخلصش باينة. خلاص تلموا العباد اللي ما تخلصش. دوكا نتفاهموا. ندير سيلفي معاه برك قبل ما نبدا الاخر. هات التليفون تاعك، هات هذا وقت سيد. يا شيخ يا شيخ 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 بيك خونا. شيخ يا شاف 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 يا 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 لا لا لا، حبس. لا ماشي حقرا هكا يا شاف يا شاف، والله ما جا والله. شوف شوف، ريح ريح، شو نهضر معاك؟ دير هكذا. عزيز ريح، معليش ريح، صح ما كانش وقت. انا سير ريح يا اخو، الله يستر، ريح. عايش خويا، تفضل. يا اخو الله ينورك. شوف شوف كعبس، معليش قول كعبس، قول كعبس. انا شوف deuxième jour نعمل لك les remarques، c'est bon. ماشي معنا انت bizarre هذا يا اخو. اسمع اسمع، الطفلة يا صاحبي صاحبي يا صاحبي صاحبي. جات تصور. خليني مريك امورك اسيدي. صاحبي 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 صاحبي. يا شاف يا شاف، ودوكا يا صاحبي يا صاحبي، واش محمد واقيلا بدات تتلفلك. والله غير طعمها بعدون تطلع لك. ما نقولكش حاجة واحدة اخرى، انا ما تورنيش معك. بابا كيعيط لك. انا نهضر معك، انا انت ما تورنيش معك. OK هكذا. OK تفضل، ما يسالش، تفضل تفضل برك، نعملوها. تفضل. علاه ديروا هكذا؟ كيفك باش تخدم؟ وشنو اسلام سيد ما قادرتو normal، تصويره normal، ماشي لا. عايش خويا، تفضل عايش خويا. اه ولا لا، عيشني وعيشك بلا جدك. انا عرفت توانسة انتيكو، مع توانسة انتيك، بصح انت شي كيف ماكش انت ما شكيتش ما شكيتش زاتير، ما شكيت والو انت. واش كاين؟ parce que حاجة باش بليلة هجنا. حاجة الاولى، حاجة الاولى. اسلام. حاجة الاولى. اسلام انا شي مربي هذا استرا تليفون. تصور. يا العزيز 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 العزيز، حقرا هذه ماشي مليحة. ماشي مليح يكون حقرا. والله انا نفهم. عايش خويا. فاهمك، راني فاهم فيك. عايش خويا، راني تفضل. فاهم فيك. حاجة geste ديتو الطفلات هذه تقدر تكون اختي، تقدر تكون بنتي، geste ما ديروش. ما ديروش نفهم. لا لا ماشي s'il vous plaît دوك. يا موح. قلبك حار وما تحملش الدل. يا الرجالة يا انا واش يخدم هذا والله؟ بالله من الصباح تكتبتو. ربي راني كيما انت ماني فاهم والو، راني نعيط لعادل انا. ماشي انا. لا معليش يا اخو دوك يجي. انت شنو تعمل هوني؟ دخلني في ال cadrage. احشم شوية. اي واسمه ما نعرفوش. احشم يا ما عندوش اسم. خلاص خلاص يا نبل يا نبل. والقالي اسم نبل. ماشي سوسة خير. سي كريم سي كريم كريم وبس. صاحبي والله اسمع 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 دوك الجلسة اللي نهضر معاك. تقول لي تاع السير هذه. يا قال لي زعما شو قيمته؟ قلت له يا سي قدامنا. قال لي تقول لي السي واش شوف نقول لك حاجة، انت وين تروح دير لي المشاكل. شوف ما عملت حتى حاجة. لا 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 صاحبي ماشي ما عملتش معايا. درت انا ما ديرش بيا هدا، ماكش يدير بيا هدا، فاهم؟ c'est bon، انت وين تروح دير les projets. C'est bon، انا les projets خويا بلادك خويا تولادك خبزتك خويا. C'est bon خلاص تحاول. C'est bon خويا، انا اللي يجي يشكيني منه خويا. لا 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 قولها لي. لا لا قولها. حاول تحاوس خويا موح. خويا انت صاحبي خويا، راني نرحب بك. بس ليك projet انا. C'est bon خويا. باش يحاول السيد négatif. خلينا نكملوا négatif. ماشي à ce point. صحيح انا باك مازال ما نقش à ce point. ماشي انا جاك نحبسو جا خدمة. انت صاحبي. انا هضرت معاه gentiment، قلت له يا سي واسمو السي كريم. ما سيش والو. قلت له يا سي كريم، قال لي ما تقوليش السي وما اش دير بيا هدا. درت بك هدا قدام الناس يا خو. قلت لك شعب سهل. اسمع يا صاحبي اسمح لنا يا خونا. ماشي اسمح لنا مو. خويا انا باش نطلب منك سمح لي، اسمع لي، انا باش نقطع الخبز على دراري. اسمح لي اسمح لي. لا لا انت باش نطلب منك سمح لي، انا ما غلطتش. اسمح لي يا خويا، اسمح لي اسمح له اسمح لي. طرطق له الراس تاعو وهنينا. هذه هي. كيما انا نقول لك سمح لي، نقول لك سمح لي، بصح طلب من هادو ما سمح. هذا ما يسالش اخويا. اللي كان حاس في التليفون هو في التليفون service نجي لها اربعة. ما يسالش اخويا، اني متغشش بالله من الصباح وانا بالخدمة في ال retard، وعادل حب يوقفني توا من الخدمة بالله مش normal. عادل ورا اني راني بلا pression بالله، اني بلا pression. موح موح صدمة كبيرة. لا لا موح موح. كانت تبكي لي مقبل ماشي كانت تبكيك موح موح، كبرتها بلا فايده. السيد حبسو ماشي هكا خلاص. يا خو يا موح لك social عليك، social عليك موح باب الواد social شي. يا موح ماشي جات مرة كبرتها فوق اللازم. يا موح يا انس بس موقع حبس ولا واش؟ دخت على بالك. هذه كانت تبكي لي، هذه تبكي لي، هذا يشكي لي. يا كريم يا خو انا اللي عيان واسمح لي بزاف، ريح هذو ما يستاهلوا والله يا خو. هذا خطب عليهم بس هذو ما يحبوا هكذا. انت واش دارت؟ انت قلت ضربت، قلت لي كسر لها التليفون. نحالي نحاولي normal في نحاولي. يا موح يا خو الله يجازيك يا خو، انت بلا معاهم جاونا ضياف من تونس وكل حاجة دير لي في هذه المشاكل يا موح، تجي تسابوطيني يا موح. نعرفوا انت يا خو كريم اسمح لي يا الله اسمح لي يا خو، اسمح لي parce que هادو ماشي غير كابسه والله يا ابيسه ماشي دوك. هاد الزوج ما فيش والله. لا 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 اسمح لي والله غيستاهل فوق الناس والله غيستاهل. لا لا كبرتها وراح تحبس ال projet على جالك. تحبس ال projet ما والو كيف والله ما تزافي بصح انت تاكف تحبي الكف. لا لا والله والله صح. حبيت نسقسيك، حبيت نقول لك حاجة، حبيت نقول لك حاجة. Est-ce que t'assures لي بلي حيكمل ال tournage ما يصير حتى problème؟ باذن الله باذن الله. اسمع اسمع، signer les contrats اخويا قدام الرجال كاع signer les contrats اخويا، اقرا لكم هذا ما كان من الاخر. تعرفني هكذا، تعرفني هكذا. كيما راكم تشوفوا la réaction تاع موح، les hommes les hommes les hommes، وما يحملش الدل كاع. لا بصح هادو ما لازم لها. لازم نقول لهم حاجة في رمضان. يا خويا ان شاء الله ابيزا يخلصني بكره. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم، merci beaucoup. هذا ما كان. حنا وكان ما نحبوكش ما نحكموكش. و toujours حكمناكم كاع. Ibiza, Tino, Zenga crazy.